ايضا النقطة السابعة اللي هي engine classification، راح نشوف method of fuel input for spark ignition engines. شلون طريقة دخول الوقود الى محرك spark ignition engines، يعني محركات اللي تشتغل عن طريق البنزين او بالمادة البنزين. هنا عندنا شنو carburetor، يعني ان شاء الله راح نتطرق لها. multi point port fuel injection، one or more injectors at each cylinder intake، اذا عن طريق الانجكترات اللي موجوده على الاسطوانه. الكاربريتر هي هذه طريقه قديمه، بدات يلتجؤون الى الفيول انجكتر او فيول انجكشن. throttle body fuel injection injectors upstream and intake manifold، ايضا هذا راح نتطرق لها بالتفصيل. راح تكون في عملية او في طريق دخول الهواء الى داخل المحرك بالابستريم. هنا انا اريد اوضح مسألة، انه الابستريم والداون ستريم واحد احتمال ما يفهمها. فعندنا احنا مثلا شلون هسه تكلمنا الابستريم اللي هو في بداية الدخول، والداون ستريم هو للخروج. داون ستريم اذا اب ستريم بالبدايه، وعندما يخرج نسميه داون ستريم. النقطه الثامنه فيول يوزد، هنا الوقود المستخدم غازولين اللي هو نسميه بنزين غازولين بترول، هاي التسميات كلها تمشي عليها. ديزل اويل اور فيول اويل، هذا الغاز اللي ماشي ينطلق علينا، او زيت الغاز غاز اللي هو ايضا احنا سنسمع اكو سيارات بدات تتحور وتشتغل عن طريق الغاز، هذا الغاز الطبيعي. الغاز او نيتشرال غاز، هذا قلنا الغاز الطبيعي. ميثان ايضا هو غاز، سيارات راح تشتغل على الميثان، والميثان هو بطبيعة الحال هو يكون رخيص. LPG liquid petroleum gas، alcohol ethyl or methyl، dual fuel. لاحظوا الديول فيول هنا محركات راح اكو العديد من المحركات تشتغل شنو combination of two or more fuels، يعني هذه يشتغل على نوعين من الوقود او اكثر. يعني مرة يشتغل مثلا على ديزل، نقدر نحوله على الهيفي فيول. هاي بالنسبة للبواخر اللي تمشي بالبحر، البحر يكون مفتوح، فصرفيات الديزل راح يكون اغلى، ما يحتاج الى مانوفرنج يعني مناورة، بالتالي ايش راح يخلونه يستخدم الوقود الثقيل. ليش؟ لانه ارخص. اما بالنسبة انه من يجي يدخل الموانئ فراح يريد يحتاج الى مانوفرنج يعني مناورة عالية، ريسبونس عالي، اذا يستخدم الديزل. بالتالي راح يكون هو هذه واحد من ضمن الامثلة. Some usually large combustion ignition engines use a combination of methane and diesel fuel. ايضا من ضمنها المحركات الكبيرة تستخدم ميثان وتستخدم ديزل فيول. ليش هذه؟ These are attractive in developing third world countries. دول العالم الثالث شنو راح تكون تستخدم او تفضل هذه المحركات. ليش؟ because of high cost of diesel fuel، بالتالي يصير combined gasoline alcohol fuels، اي وقود غالي للاستجابة السريعة، ووقود رخيص هذا للمسافات الطويلة. are becoming more common as alternative to straight gasoline automobile engine fuel. النوع الوقود الأخير اللي هو غازول common fuel consists of 90% gasoline and 10% alcohol، يعني هذا راح يكون خليط 90% من عنده غازولين و10% من عنده الكحول. ابلكيشن ايضا التطبيقات، اوتوموبيل اللي هي هذه السيارات، والهذه تراك هذه مالت الحمل، باس هاي السيارات اللي تنقل الكومر اللي مثلا مال الطلبه، هذه لوكوموتيف القاطرات، ستيشنري هذه مثلا ابسط شيء احنا نشوف الكرينات
كرينات اللي تكون ثابتة، أي شيء ثابت، المولدات إلى آخره. مرن اللي هي البحرية، الشغلات اللي تشتغل بالسفن بالزوارق. ايركرافت، هذه الايركرافت اللي هي الطائرات، هليكوبتر الى اخره. سمول بورتابل، لاحظ سمول بورتابل اللي هي هذه مثلا جنريتر الصغير اللي ينشال. تشينسو هذه اللي نشوفها هسه، المناشير اللي تقطع الاشجار الى اخره ايضا تشتغل. موديل ايربلين، الطائرات، موديلات الطائرات هاي الصغيره هذه ايضا تشتغل على هذه العفو، يعني تصير واحده من ضمن التطبيقات. تايب اوف كولينج، محركات يصير تبريدها بالهواء، ومحركات بالليكويد اللي هي تستخدم ووتر كولد او انواع اخرى. terminology and abbreviations، هذه شوف مختصرات راح نستخدمها هنا، يعني خاصة في محركات الاحتراق الداخلي. internal combustion اللي هي IC هنا IC internal combustion، وبها الإي اللي هي محركات احتراق داخلي. spark ignition SI، هاي هنا هنا spark ignition، an engine in which the combustion process in each cycle is started by use of spark plug، مثل ما طرقنا لها سابقا. compression ignition اللي هي CI، المحركات اللي تبدي عملية الاحتراق بمن احتراق الاير فيول ميكستشر. self ignites، ليش؟ due to high temperature in the combustion chamber caused by high compression. ليش؟ لأنه هذه قلنا احنا راح تكون المحركات قوية فتحاول تضغط، وأيضا راح نتطرق إلى الكمبريشن ريشيو تكون عالية حتى يوصل هذا الوقود إلى درجة الاتقاد الذاتي self ignite. compression ignition engines are often called diesel engines، أيضا تسميتها diesel engine especially is non-technology community. هذه مخطط يوضح لنا الباور اند توك كيرفز لمحرك معين اللي هو 7.4 لتر L29 تراك انجن شو فيجر. لاحظ هنا أنا عندي الهورس باور، هذه الباور ومع السبيد، وايضا هذا التورك مع السبيد. فنشوف انه الباور كل ما زادت السرعه كل ما زاد الباور الى ان يوصل الى فد قيمه معينه. بالنسبه للسبيد يبدي بعدين الباور شبيها تقل. اما بالنسبه للتورك ايضا شوف التغير بالنسبه للتورك يختلف عن ما انه راح يشوف هذه القيم التورك. فالتورك راح يبدي يزداد كل ما زادت السرعه الى ان يوصل الى هذه القيمه. يبدي بعدين اللي هي 3200 ريفوليوشن بير مينيت يبدي التورك يقل. هنا ايضا الماكسيمم يقول 4200 ريفوليوشن بير مينيت راح نحصل على 290 هورس باور. بعدين كل ما تزيد السرعه عن 4200 راح تبدي تنقص الباور. توب ديت سنتر TDC، هذا دائما راح نشوفها توب ديت سنتر. هذا شنو؟ يحدد لي موقع المكبس عندما يوصل الى اقصى نقطة، يعني معناه انه اقصى نقطة يوصلها المكبس نسميها الديت، وهذا انه هي اعلى نقطة يوصلها فسميناه توب ديت سنتر. زين، فنشوفها راح عندي نقطتين اللي هو التوب ديت سنتر والبوتوم ديت سنتر. التوب ديت سنتر اقصى نقطة يوصلها للمكبس، يعني يبقى قريب عن جدار او غطاء الاسطوانة. البوتوم ديت سنتر هنا position of the piston when it stops at point close to the crankshaft، راح يكون عندما يهبط ويوصل إلى نهاية الأسطوانة. It is not always the bottom of the، مو دائما هو يكون في قعر المحرك.
هذا البوتوم ديد سنتر ايضا راح ان شاء الله نتطرق له، مجرد انه نعرف المختصرات. دايركت انجكشن دي اي، من نشوف دي اي معناته دايركت انجكشن fuel injection into the main combustion chamber of an engine. Engines have either one main combustion chamber. لاحظ هنا الفيول انجكشن راح تكون دايركتلي وين؟ بالكومبوزيشن تشامبر. اذا عند ما يكون الحقن دايركت تو ذا كومبوزيشن تشامبر نسميها دايركت انجكشن. هذا الشكل راح يوضح لي قطع جانبي للمحرك، وراح نشوف هنا التأشيرات اللي موجودة عليه. لاحظ هذا فالف، هذا الفالف زين، فالف سيت هذا المؤشر الأسود هنا يعني يقعد الصمام عليه. الهيد هذا نسميه هيد. ستيم أيضا هذا الستيم. عندنا الجايد اللي هو راح شنو يخلي الصمام يصعد وينزل داخل هذا الجايد. السبرينج، هذا السبرينج ايضا، هذا النابض يخلونه شنو حتى من تجي هاي الكامة تبدي تضغط على السبرينج وتفتح الصمام. عندما تجي على هذا شو اسمه حتى شلون يرجع الصمام، يرجع بضغط النابض. الكام شافت، هذا كام شافت. والمانيفولد اللي هو راح يطلع منه الغازات تطلع من المانيفولد. هذه سواء اذا كان صمام دخول، هذا بالنسبه الى الانتيك فالف، فراح يكون هذا دخول الهواء مانيفولد، انتيك مانيفولد. Indirect injection IDI, fuel injection into the secondary chamber of an engine with a divided combustion chamber. هنا ما راح يكون رأسا إلى داخل الأسطوانة، وإنما راح يكون مثلا بداخل الانتيك وبعدين أو مانيفولد وبعدين يوصل إلى داخل المحرك. bore اللي هو diameter of the cylinder or diameter of the piston face، نفس القطر. diameter of the cylinder or diameter of the piston face نسميه bore, which is the same minus a very small clearance. إذا هو هذه السمول clearance راح يكون كلش قليلة، يعني راح نقول إنه approach to equal. stroke هذه movement distance of the piston from one extreme position to other. يعني هذه الستروك هو المسافة اللي يقطعها البستم عندما ينتقل من النقطة الميتة السفلى إلى النقطة الميتة العليا، أو بالعكس من النقطة الميتة العليا إلى النقطة الميتة السفلى، راح نسميها ستروك ونرمز لها بالأس. clearance volume minimum volume in the combustion chamber with piston at top dead center. عندما يكون البستم بالنقطة الميتة العليا، لاحظ عندما يكون هنا المكبس مثلا هذه النقطة الميتة العليا، فإذا هذه هي غرفة الاحتراق. غرفة الاحتراق راح تكون أقل حجم أو أصغر حجم بالنسبة إلى غرفة الاحتراق عندما يكون البستم وين؟ بالتوب ديد سنتر. displacement or displacement volume displayed by the piston as travel through one stroke. لاحظ منين عندما ينتقل من نقطة رقم 1 إلى نقطة رقم 2، يعني من التوتال فوليوم من دخول الهواء وين المكبس عندما يكون بالنقطة الميتة السفلى وراح ينتقل إلى النقطة الميتة العليا، هذا نسميه displacement volume. هذا الحجم، يعني الحجم اللي موجود بين النقطة الميتة السفلى والنقطة الميتة العليا، وأيضا يسمونه swept volume. إذا عندي displacement volume، displacement فقط، أو displacement volume، أو نسميه swept volume. السمارت انجن هنا لاحظ اكو محركات هاي جديدة اللي تشتغل على الكمبيوتر كنترولز. هذه الكمبيوتر كنترولز راح من ضمنها اللي هي الاير فيول ريشيو، ignition timing، valve timing، exhaust control، intake timing، سترا. هاي كلها تسيطر عليها اكو سنسرات موجودة تاخذ الاشارات من هذه السنسرات وتوديها الى كمبيوتر. هذا الكمبيوتر هو اللي راح
يبدي هو اللي يتحكم بعمل هذه المعدات اللي موجودة. Computer input come from electronic, mechanical, thermal and electrical sensors. هذه اللي حكينا عليها located throughout the engine. في كل المحرك راح نشوف سنسرات خاصة بالضغط، سنسرات خاصة بالحرارة، سنسرات خاصة بالسرعة إلى آخره. Computers in some automobile are even programmed to adjust engine operation. هذه راح يكون مسيت، وبالتالي هذا راح نسميها smart cars. Engine management system EMS computer and electronics used to control smart engines. هذه المنظومة إدارة المحرك، هذه كلها راح تكون عبارة عن كمبيوتر، وهذا الكمبيوتر الكترونكس موجود ب يعني هذه الالكترونيات اللي موجوده اللي هي سنسرات، هذه كلها تنقل ويتحكم بعمل المحرك. وايد اوبن ثروتل WOT، W من وايد، اوبن تي ثروتل. هذه لاحظ قبل شوي اللي شفناها بالسوبر تشارجر، قلنا اكو هذه الثروتل اللي موجود بالانتيك. Engine operate with the throttle valve fully open when maximum power and or speed is desired. عندما هذا المحرك يريد باور maximum power او يريد سرعة عالية، فبالتالي احنا ايش راح يحتاج الى كمية وقود اكثر، تحتاج الى احنا نسبة عندنا، فتحتاج الى كمية هواء عالية. اذا عندما نريد هذه الشرط راح يكون هذه الوايد اوبن ثروتل مفتوح حتى يدخل لي كمية من الهواء اكثر. Ignition delay ID time interval between ignition initiation and the actual start of combustion. هذه إن شاء الله أيضا راح نتطرق لها بالنسبة إلى الإجنيشن delay. Air fuel ratio AF ratio of mass of air to mass of fuel input to engine. AF إذا كتلة الهواء إلى كتلة الوقود نسميه AF air to fuel air ratio راح تكون بالعكس، انه mass of fuel to mass of air input to engine. Brake maximum torque PMT speed at which maximum torque occurs. Over valve ORV valves mounted in engine head. Over cam ARC camshaft mounted in the engine head, giving more direct control of valves which are mounted in the engine. هذه الكام اللي شفناه راح يكون موجود بأعلى المحرك، اللي هو راح يتم عن طريقه عملية فتح وغلق الصمامات.